هذا هو الخاتم اللي غادي نحسبوا عليكم ب4 دراهم. وكاين واحد الخاتم واعر دخل خصيصا على قبل دوك واحد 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 من 6000 واحد. ملي دخلت عنده الفيسبوك لقيتو حتى هو تيدير التجاره، تقلق، طلع عليه الدم. الاخوان، ما غاديش ندخلوا في كاع، قلنا التجاره، الخدمة طبلة، ما بغينيش نقولها لكم، والله ما بغينيش. شتي دابا غيشوف هذا الفيديو عاوتاني غادي حقد والحسد هكا ديال الانسان. الرسول عليه الصلاة والسلام وقالوا عليه مشعوذ وما خلاو ما قالوا. واش حنا دابا تنديروا التجارة وتنبينوا الاخوان واحد الفكرة اللي جديده، وما بغاش هذا الانسان هذا. وملي دخلت عنده لقيتو تا هو تيبيع les accessoires. ودير اخويا page وخدم على راسك وبين الاخوان وعطيهم المفيد. ها الاخوان التمسوا فينا المفيد. ها هي طبيله، يكذب عليك كذاب. ما بغاوهاش هاد اللقطه، والله ما بغاوها، بالله العلي العظيم. فين عمرك شتي شي واحد في المغرب كامل بارطاجا معاك، قال لك ديال الطبلة وديال الثوب غنعطي لك فابور ونوض تخدم وغنعطيك l'article ابتداء من درهم، وكاينه 2 دراهم وكاينه 3 دراهم والى غير ذلك. يعني ال budget اللي عندك غادي دير به l'affaire. اخوان، ها هي الطبلة 80 على 60، لقيتيها سير الله يسهل عليك، شريها مزيان. تقدم من عندي السلعة تدوز عندي، تتكون تدوز عندي الواتساب، تنكون تنصيفط لك الالبوم، تتكون تستي les articles، تنكون درنا l'affaire صافي. توب هذا تنصيفط لك فابور cadeau من عندي، بتقول لي دير 30 درهم باش يتباع ولا لقيتيه. هانا تولي ديكور عاطي نيو. كاين جوج حوايج، اما دير خليطه اما دير طبيب خاص. مثلا حاجة واحده، غتقرب عندي واحد شويه. هذا هو الخاتم اللي دايرين ليه 3 دراهم الاخوان. هذا هو الخاتم اللي دايرين ليه 3 ديال الدراهم. انا الاخوان، شوف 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 شوف، انا غادي تشد هاد الخاتم مثلا، نعطيك انا فكرة بسيطه. تقدم مثلا واحد ال quantité، بحال اليوم صيفط السيد المختار واحد ال quantité، السيد الله الا دا عندي الخاتم ودا الطابلوات. شد عندي هاد الطابلوات، هاد الطابلو تتكون تدير تتحلو، تدير مثلا واحد خمسة طابلوات ولا ستة. هذا مشروع، ها بغيتي تولي دير affaire، فهمتي، وتتبريزونتي فيه الخواتم ياك عبدو، وانت دير انت هي الخواتم، دير هي الخواتم. شحال بغيت دير لهم؟ بغيت دير لهم 10 دراهم وبتولي عليك المخاطفة، بغيت تقول لي وعيني كذا، سيري حدا la fac، سيري حدا la fac ودير هاد l'affaire وتصور الغضب تاع الفلوس. هادشي ما بغاونيش نقول لكم. واحد من 6000 البارح بدا تيكتب واحد ال commentaire وتيعاودو كاع في جميع الفيديوهات. كتبتي في فيديو واحد، علاش كاتبو زعما في جميع الفيديوهات؟ ملي دخلت عنده لقيتو من تا هو تيبيع les accessoires. ما بغانيش نقول لكم هاد الاثمنه هادي. هاد الخاتمة الاخوان ديال 4 دراهم في كازا، تقراو هانتوما الاخوان. شوف هاد الخاتم ديال 4 دراهم في كازا. السعيد تيبيعو لكم، شحال تنبيعو لهم؟ 4 دراهم في الساعة. 3 دراهم في كازا ديال 4 دراهم ونص. انا الاخوان تتكون تتشد مثلا طابلو اخر، تتشد واحد gris، واحد احمر، وتتسد فيهم غير الخواتم وتتعمر الطبلة 10 دراهم، 10 دراهم. جميع القياسات كاينين خويا، تنبيع لك شي حاجة نيو l'affaire، زيد تشوف اخويا، وتتغوت عليها. هادشي الا بغيتي تبيع بزاف، بغيتي تبيع شويه، راه تتحطها وتدي كريسي وتتجلس وتدي مثلا الثمن، واحد ال facture كتعدي فيها الثمن، ما عرفت فين تدي واحد الثمن هكا وتتكتب 10 دراهم وتتزكى. جا عطاك جوج ب 300 بيع، عطاوك اربعة مثلا الدراري قال لك 25 30 درهم بيع، والساعة يصيفط لك السلعه، فهمتي، وتتكون تتطلق اللعب. هذا هو l'affaire الاولاني. الثاني بسرعه، قلنا الخاتمة ديال 3 دراهم فيه 13 موديل. كازا ديال 4 دراهم ونص. وتنتحارب على ودكم الاخوه، ولكن حنا ما غاديش نسوقو داكشي، خدامين تجارة حلال طيب، احب من احب وكره من كره. حتى انت نوض تخدم، راه هكا كي تيوقع ليا غادي يوقع لك. فمن اقرب الناس يقدر ما يخليكش دير l'affaire، فهمتي؟ انت واحد الانسان ما بينك وبينه غير الخير تيحاربك، وانت غير تدير غير التجارة تيحاربك. علاش؟ ما بقالكش الخير. كاين واحد النوع هكاك داير اجي تخليطه، ولا اللي تخليطات. زيد قرب اخويا، تتكون تتشد الطبلة توب، تدير الخاتم، تدير ال bracelet. هذا 5 دراهم بالخاتم ديالو باين، قرب شوية ليه. هذا راه 5 دراهم بالخاتم ديالو ال porte-clés. واش هاد السيد كان ولا مقدي عندنا ال porte-clés في الشكالات؟ انا الاخوة، انا الاخوه، واش اخر ال bracelet؟ هادي راه طبلة affaire واعرة، هذا affaire. الخاتم الفيرزاتشي، الخاتم مخلط. هاد السيد دا شوي شوي من الحاجة. porte-clés ensemble، الخاتم بال bracelet، ال bracelet بالخاتم ديالو، براسليات ب les strass في الانواع. شاخر امي، هو قال لك زيد لي امي، هي دابا نجمع عليه امي جنتي. اخوان، الا بانت المعنى لا فائدة في التكرار. شتي هادي دابا، هادي بتعمر لك هاد الطبيله مخيره مشروع بلا ما تكري لا حانوت لا يديك لا يخليك، فهمتي؟ وسلعه ما كايناش في السوق قبل ما تقدا عندي، وهادي تنوصلها لداك الدري خويا. راه سلعتي راه ما عندكمش في المحل، صافي. راه سلعتكم نتوما راه كاينه عند هذا وعند هذا وعند هذا وعند هذا، راه مجلخه في كازا. راه سلعتي انا تنصنعها، تنضرب عليها تما، راه تنخدم بواحد ال produit رقيق ما تقدش عليه انت ولا غيرك ولا نخدم بهادشي، سمعتي؟ ضهري تيضرني، عينيا كذا، تنعطي واحد التعب واحد الجهد باش ينوض الاخوان يخدموا وباش نعطيهم واحد l'article خدام، والحمد لله خدامين معايا. فأمة تبارك الله خدامة معايا، الله يسهل عليهم. وهاد السيدة منهم، هادي راه ماشي المقدية الأولى، هاد السيدة كاين في طنطان وهو تيتفرج في فيديوهاتو على رقبتو، راه مقدي ومقدي وتيصيفط لي الفلوس هما الأولانيين. يعني اخويا انت خدام خدمتك وجيت انت الاشارات والله يسهل عليك، وعطينا واحد المنتوج يكون بثمن مزيان، انا الاول نتقدم من عندك ونزيد واحد درهم ولا 10 ريال ونخلطوا الاخوان ونتعاونوا كلشي، ما غايقولوا الاخوان والو. صافي، عطيك واحد المنتوج ما كاينش بلا ما تبدا وما تقلقش. داكشي راه الله اللي فرق بيناتنا، كل واش عطاه. اخوان، تتكون تدوز عندي الواتساب، تنكون تنصيفط لك الالبوم، تتكون تتستي les articles، تنكون صيفطتهم ليا، تنكون قيدتهم في ال bon بحال هكا، وتنكون خدمت عليهم او صيفطتهم لك مع التوب فابور. الطبلة عجباتك راه نصيفطها لك، ما الا لقيتيها كان احسن. وبهذا ما تنساوش الصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. partage، commentaire إلا كان شي واحد عزيز عليك. شحال من واحد اتصل بيا قال لي راه صيفط لي الفيديو فلان صاحبي ولا كذا، هذاك تنعرفو، ها bonjour ديالو بغى الخير لصاحبو. حتى انت صيفط الفيديو لشي واحد عرفتي ما خدامش، تقول ليه السعيدة بال budget اللي عندك تيدير لك تخليطه. السلام عليكم، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. وها هي اجاجي زومي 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 ديما مغرب. تحياتي لكم الاخوان.